هذه دابا مده باش درت فيديو كنهضر فيه على الاعتراض اللي دافع لدى محكمة الشغل الفرنسية على une rupture de période d'essai، وكنت عاودت لكم شنو وقع قبل ما ندخل la discrimination à l'embauche، وشنو وقع من بعد ما دخلت، وكيفاش بغاو يزربوا عليا ويقولوا لي تهلا. وعاودت لكم بانه خليناها في انهم طلبوا التاجيل باش يجاوبوني، وراهم جاوبوني. دفعوا اربعة ديال les pièces باش يحاولوا يبينوا وجهه النظر ديالهم بان هي اللي صحيحه. جابوا شهادة ديال واحد السيده، حيت هما كانوا قالوا بلي انا قلت لهذيك السيدة بانني ماشي intéressé. انا ما عمري ما قلت لها هادشي. و donc مشاو يشهدوها، ومني شهدوها قالت، ما قالتش لهم، قالت لهم راه سفيان كان كيتفوه وكيبان ماشي م concentré. وجاوبتهم، حيت انا جاوبتهم في الوقت ديالهم باش ما نعاودش نطلب التاجيل، قلت لهم راه ماشي هادشي انا اللي كنتو كتقولوا في الاول، راه كنتو كتقولوا انا قلت ليها انا ماشي intéressé، j'ai indiqué clairement. هكا كانوا كاتبين. هي ما شهداتش لهم بلي انا j'ai indiqué clairement، واخا جابوا الشهادة ديالها باش يستانسوا بها، ما كاين حتى شي اشكال. و حاجة اخرى، بغاو يبينوا بانه انا كنت كندير شي حاجة من le 9 حتى le 22 مي، حيت انا كنت كنقول لهم ما درت حتى شي tâche عندها علاقة ب les fonctions ديالي من le 9 حتى le 22 مي. الناس اللي تفرجوا الفيديو اللي قبل راه عارفين علاش كنهضر. هما بغاو يبينوا بانني كنت كندير شي حاجه، وبغاو يردوها formation approfondie كاع. هادوك c'était des points ديال onboarding. عرفتي ملي كيدوروك على les services فاش كتجي شي واحد جديد، كيقولوا يقول ليه مرحبا، راه يجي واحد، راه هو هاد السيد déjà سفيان راه غادي يكون مع هاد ال service فلان فلاني، وكدور على les services، وكاين اللي كيشرح لك ال service ديالو شنو فيه. هادي بغاو يردوها formation approfondie. من حقهم يقولوا اللي بغاو. هادي من اكثر الحوايج اللي كتعلمهم في المحكمه، في les procédures، المساطر القانونية اللي ضدك. واخا انت مظلوم، من حقه يدافع على راسو، من حقه يكذبك، من حقه يقول اللي بغا. نشوفوا المحكمة شنو غادي تقول في هادشي. جابوا حتى la charte télétravail، la charte télétravail اللي دفعوها في الاول ناقصه، دفعوا حتى l'article 5. وهادشي هو اللي صعيب في المساطر اللي ما كنتيش راد بالك، حيت l'article 5 اش كيقول؟ كيقول télétravail من بعد la validation ديال période d'essai، وغير hybride، يومين في السيمانه. donc الا حبسنا في l'article 5، السيدة اللي كانت كتقول لي جي كل نهار راه ما ظالمانيش. sauf que انا اش قلت لهم، وهادي راه كتبت لهم par mail وحتى في التليفون، plutôt الجواب، الطريقة باش جاوبتهم، حيت انا درت des écritures، قلت c'est de la mauvaise foi انهم يحطوا ال charte télétravail كامله. هما عاقوا بانه راني عاقت بهم، دفعوا la charte كامله. L'article 6 كيقول la population éligible au 100% télétravail. L'article 7 كيقول les cas exceptionnels، وكيهضر على le cas ديال l'éloignement géographique بحالي انا اللي ساكنين بعاد، بانه avec l'accord de la direction يقدروا يكونوا télétravail من النهار الاول اللي جاو فيه. وهادشي هو اللي كاين في l'annonce d'emploi، وهادشي اللي تفاهمنا عليه، وهذا هو ال logique. وانتم م recruter واحد الانسان ما مفاهمينش معاه على باش انه يتحول. l'annonce ديالكم فيها 100% télétravail، راه هذا هو l'article اللي خصو يطبق. والاكثر من هذا، وهذا هو اللي تعجبت ليه انا صراحه، انه في la population éligible مكتوبة بانه il est expressément indiqué que les postes managériaux sont exclus du 100% télétravail. يعني ديك ال manager ديالي كانت كتقول لي انا نجي كل نهار، alors que انا كاين article اللي كيضمن لي الحق باش انني ما نجيش حيت ساكن بعيد، وهي اللي ما خاصهاش تكون 100% télétravail. كانت سيمانه كاملة وهي 100% télétravail، ودفعت لهم ال planning ديالها، انا دافعوا لهم من قبل. وهادشي عاوني انا في l'argumentaire ديالي، ما بقيتش كنقول غير discrimination à l'embauche، discrimination à l'embauche et discrimination pendant l'exécution du contrat و violation ديال le principe d'équité au travail. كيفاش الناس اللي ساكنين بعاد، الاخرين les collègues ديال سفيان، كيستافدوا من هذا القانون هذا اللي مسيني عليه الشركة مع les représentants du personnel، وسفيان ما يستافدش من هذا القانون هذا؟ ومهم خرجت l'ordonnance de clôture، المرافعه مي 2025. ما كاين حتى شي اشكال. هادشي هذا كيبان ملي كنعاودو كيبان، نقدر يبان ساهل في الفيديو الاول، ودابا هادشي هذا راه صعيب بزاف، كيتطلب واحد القدرة على الكتابة القانونيه، la rédaction juridique اللي هي كبيره، capacité d'argumentation كبيره، كيطلب واحد المعرفة قانونية كبيره، surtout في une rupture de période d'essai. وانا مواجه مع واحد الناس اللي منظمين جدا. كاينه une avocate postulante وعندها assistante ديالها اللي هي اللي كتكتب معايا، وكاين un avocat plaidant اللي هو اللي غيترافع معايا، وهادو كلهم خدامين باش انا ما نصور حتى شي حاجه. وماشي غير باش انا نصور حتى شي حاجه، باش يبينوني بانني انا اللي ظالم الشركه، بانني داعي. donc هادشي هذا راه في الواقع ديالو. La procédure كتاخذ وقت طويل وصعيب هذاك الشيء بزاف. وباش انا ن élever النقاش، باش ما نبقاش غير كنعاود لكم شي قصه، باش تزاد الاستفاده، يقدر يجي شي واحد بالكم يقول لك: هو انت كتقول لنا هادشي هذا صعيب بزاف، ما كنت داخل عليه. انا ماشي معيار. اولا انا عندي محاميه ديالي اللي شاده دواس اخرين اللي ما باغيش نلعب فيهم، ما كنضحكش فيهم. وواحدة فيهم كاينه في الاستئناف، وكنشوف انا كيفاش هي كتدافع عليا وكيفاش كيردوا عليها. Donc عندي التجربة ديال كيفاش كيكتبوا، كيفاش كيديروا، وعندي une capacité de rédaction اللي مجهده في اللغة الفرنسيه. يعني ما انا ماشي معيار نهائيا ديال انه salarié عادي يقدر يدعي ويقول راه غادي ندير بحال سفيان. انا حضرت العشرات، وكنقول عشرات غير باش ما نزيدش فيه، العشرات والعشرات ديال الجلسات ديال القضايا ديال محكمة الشغل من de nature différente. فيهم les cadres جراو عليهم، فيهم le harcèlement moral، فيهم l'incapacité professionnelle، فيهم les requalifications de CDD en CDI، requalification ديال ال contrat d'intérim en CDI. حضرت لكاع بزاف، ما بغيتش نقول كاع باش ما باش كنزيد فيه، حضرت بزاف ديال الانواع ديال الجلسات اللي كنعرف داكشي كيفاش كيدوز. Donc انا ماشي معيار. من ناحية اخرى يقدر يتبادر للذهن ديالك تقول وانت غتمشي تواجه مع محاميين وباك تكتب معاهم، انت متطفل على المجال ديال القانون. انا ماشي متطفل على المجال ديال القانون. علاش؟ حيت اولا قانون المسطره المدنية هنا في فرنسا كيضمن لي الحق باش انني ندافع على راسي في المحكمة الابتدائية بلا محامي. من حقي الا بغيت ناخذ محامي ناخذه، ما بغيتش ناخذه ما ناخذوش. وبالتالي كما كيقولوا المعلقين ديال الكره، انا لاعب بدون مركب نقص، لاعب في اطار حقي القانوني وحقي الدستوري، كتسمى la liberté d'ester en justice. كاينه حتى في المغرب، من حق اي مواطن اللجوء للقضاء ويتبع المساطر. هذا الحق هذا كان كيمتد في محكمة الشغل الفرنسيه، كان حتى في الاستئناف، ولكن ما بقاش في الاستئناف. علاش؟ حيت من بعد ما جا كنظن ماكرون في العهده الاولى ديالو حيد هذه القضية باش ينقص la charge على المحاكم، حيت كان بنادم كيدعي غير راسو. وسبب اخر اللي هو معقول حقيقه، ان بزاف ديال les salariés كان غير كتظلموا شي شركة ولا كيحس بالظلم كيمشي يدعي وكيقول وكيدعي بوحدو، والمحكمة والشركة هي كت mobiliser des moyens كبار، خاصها محامي، محامي كي facturer الشركة غالي على ال particulier، وفي الاخر ال procédure ما كتكملش، ولا خونا فاش كيجي بدا يتواجه مع محامي ما كيقدرش حتى يجاوبو، ولا فاش كتجي المرافعه ما كيزططش. وهادشي كان كيدير مشاكل surtout في la cour d'appel. La cour d'appel اللي محامين براسهم كيقدروا يزبلوها في la procédure، وكاين اللي كياخذ جوج محامين في la cour d'appel، واحد غير باش يدير المسطره la procédure وواحد باش يترافع. الناس اللي خدامين في القانون راه كيعرفوا هاد le genre ديال كان شحال هادي هنا في فرنسا سميتهم les avocats avoués، ما بقاش هاد ال poste هذا ديال avocat avoué. المهم بلا ما ندخل في les détails بزاف ونزيد نعقد اكثر من الموضوع اكثر مما هو صعيب. Donc انا من حقي انني نمشي نترافع و en même temps انا ماشي معيار. وحاجه اخرى، محكمة الشغل الفرنسية كنترافع في المحكمة الابتدائية قدام اربعة ديال les conseillers prud'homaux، اللي جوج منهم كي représenter يو les salariés وجوج منهم من ال collège employeur. Donc انا كنترافع في محكمة الشغل قدام واحد les juges اللي ماشي des juges professionnels، وبالتالي انا لاعب بدون مركب نقص. من حقي نناقش القضايا القانونية اللي متعلقه بالشغل، والشغيله كتلعب دور في التقنين حتى على مستوى البرلمان. Donc انا ما كنتعتبرش متطفل في انني le fait انه كنتراد مع محامين ولا نناقش مع محامين مواضيع اللي عندها علاقة بقضايا ديال الشغل. الحاجة اللي خاص بنادم يرد لها البال انه هادشي صعيب بزاف، و surtout ملي ما كتكونش في un licenciement. مثلا جراو عليك pour faute grave، كتكون la lettre de licenciement كتناقش هذيك la faute grave. ملي كتكون شي قضايا بحال هادي، contestation ديال rupture de période d'essai، demande de requalification ديال un contrat مثلا d'intérim en CDI، كاينين شي قضايا اللي شوية معقدين من الناحية القانونيه، اللي القضايا ديال le harcèlement moral مثلا au travail اللي صعيب انك démontrer هم. بحال هاد القضايا هادو كيطلبوا واحد المعرفة قانونية اللي خاصها تكون مزيانه باش تقدر تدخل عليهم، sinon راه ما غاديش تزطط، ومن الافضل انك تاخذ واحد المحامي. بالنسبة لهاد القضية هادي، انا متفائل وفرحان بزاف انه القانون الفرنسي المغربي، الفرنسي المغربي، القانون الفرنسي وتمنيت حتى المغربي تكون فيه. القانون الفرنسي كيسمح لي باش انني ن contester une rupture de période d'essai، وكاينه une jurisprudence suffisante باش انني نقدر ندافع على راسي. كنظن في المغرب بانه كان هادشي هذا يكون مستحيل، زعما واحد الشركة دخلتي وحبسوك في période d'essai باش انك تقدر démontrer بانهم ظالمينك، كنظن، وصحوا ليا، كنظن بانها كانت غتكون مستحيله. داكشي علاش انا واخا en litige، واخا كن contester des faits اللي عندهم علاقة ب la discrimination هنايا في فرنسا، حاجة اللي خصني ناكد عليها بانه انني quand même فرحان انه عندي فرصة انني ندافع على راسي و jusqu'au bout، وعندي فرصة باش انه نحاول ن réparer ال préjudice ديالي ونت indemniser حتى في قضية بحال هذه اللي ماشي très encadrée juridiquement، واللي كاينين في دول اخرين اللي ما تقدرش حتى تمشي للمحكمة باش تهضر عليها. وكنتمنى انه المغرب، حيت قانون الشغل الفرنسي متطور جدا، كنتمنى انه المغرب حتى هو يت inspirer منه ويعطي حقوق اكثر للشغيله. وهذا الشيء هذا ما كيجيش غير من الدوله، ولا داكشي كيكون فيه تدافع، حتى النقابات خصهم يلعبوا الدور اللي عندهم، حيت الا كان القانون ديال الشغل الفرنسي متطور بالشكل راه حيت النقابات لاعبين فيه واحد الدور كبير اللي ما تقدروش تخيلوه. راه les juges prud'homaux كيكونوا عندهم انتماءات نقابيه.